عمي السلام عليكم، يعني وياكم ابو طبر ناصر، يعني العفط من العفطي، يعني كسر على فروخ العمارة، يعني امهاتكم ساره واسحب كس امهاتكم الخيارة، ونيسكم مثل الطيارة واطق كس امهاتكم بالقداره. استمر ابو سرحان لك العفطي. يا بنيك امهاتهم بالمغارة، اقلب كسهم عليك ودعارة. لك ابو طبار العفطي، خنبلش. يعني تعالوا فوق البطره اطق على كس امهاتكم الفسطه، وانا ابو طبر العفط ابن العفط، انيك امهاتكم ما خليه يصيح الله اكبر، ونيسكم ونيك حتى عمر، عير على كس امهاتكم كبر، واكل على كس امهاتكم تمن العنبر. لا فروخ البصرة، اسوي كس امك حصرة، اني شختك نصرة، اشرب على كس امك لو بصرة. تعال انتم فروخ الانبار، عرفات بكس امك وطار، ادفع بكس امك المطار، تكلك فرخ عار، طلع من كس امك خيس قدر فار، انيك ونيك بالنار، كس امك بالكار، كس امك بالش كس امك على حرام. ولك ابو طبار اخوي العفط ابن العفطي. يعني تعالوا لكم احنا ولد الناصرية، بنيك امهاتكم نرمح لك امهاتكم الحادية، نيك امهاتكم وناكل عليها سمسمية. لك ابو سرحان العفطي. تعال تعال انتم فوق بغداد، اضربك بهيك ما ضربتك، اكرك والله وبالعباد، اضربك بهيك والله من البصرة للزبير، عرفت كسمك وقام يطير، اكتب على كسمك تم الحداد. تعال انتم فوق الموصل، جاحد ماذا جرى ماذا حصل، اكل على كسمك بصل. تعال انتم فروخ يا محافظة بعد ما ذكرناها، تعال انتم فروخ ديالك، اشرب ساسة امهاتكم على الحالة، ادفع بكسمك البرتقالة، ابوك قوادش بقالة. لك اخوي ابو طبر العوف. يعني تدي بصمة العفطي، يلا تشاو خلاص. يلا سمعوني تشاو، لا اضرب كساسة امهاتكم صاروخ داوني امهاتكم بالدواء. يلا تشاو. يعني ابو طبر الناصري، يعني العفط من العفط، يعني كسر على فروق العمارة. تعالوا ولكم راح انيك امهاتكم، هاي اسمها ساره، واسحب كس امهاتكم الخيارة، ونيشكم مثل الطيارة، وطق امهاتكم بالقداره. لك ابو سرحان العفطي. اقلب كسم وليت ودعارة بالمغارة. استمر ابو طبر العفط. يعني وياهم ابو طبر العفط ابن العفط، انيك امهاتكم ما صيح الله اكبر، ونيكم ونيك حتى عمر، واكل على كس امهاتكم تمن العنبر. لك ابو سرحان العفطي. ودنجك ساسة امهاتهم بالعبر، واتبع كسمك وطير تاي الكبر، ونيك امه بالحمر، والتمن على كسمك كل البشر.